السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة كروشيه فاطمة الزهراء. في هذا الدرس سنتعلم كيفية إنشاء أكياس بغرزة الجرانيت بطريقة سهلة وبسيطة. لو كانت هذه المرة الأولى التي ستشاهدين فيها فيديو من فيديوهاتي وتريدين تعلم كروشيه، ستجدين الرابط تحت الفيديو الذي سينقلك إلى جميع الدروس الأساسية لتعليم كروشيه بطريقة سهلة وبسيطة. أكياس كيكونوا بحال هذا الشكل هذا، يمكن لك تخزني فيه أي حاجة بغيتي تجمعي فيه البي. أنا هنايا جمعت فيه البي هذا الشكل، جمعت فيه البي. بغيتي تخزني فيه اي حاجه كيف ما كانت تخزنيها فيه. نبدا على بركه الله. 5 سلسلات، 1 2 3 4 5. غنديرو منزلقه في السلسله الاولى، غنرتفعوا بثلاثه السلسلات، 1 2 3. غنعتبرهم عمود وغنزيدو 2 اعمده اخرين، 1 1 2. غنديرو سلسله ونعاودو 3 الاعمده، 1 2 3. غنديرو سلسله نعاودو 3 الاعمده، 1 2 3. سلسله نعاودو 3 اعمده اخرين، 1 2 3. خاصها تكون عندنا 4 مجموعات فيهم 3. ها هي المجموعه الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه. غنديرو سلسله منزلقه في ثالث سلسله هنا في الراس ديال العمود، غنديرو منزلقه بهذا الشكل، منزلقه هنايا، منزلقه هنا، نمشيو للفراغ، منزلقه. نقطع هذا الخيط هذا باش ما يديرونجينيش. غنرتفعوا 3 سلسلات غنعتبرهم عمود، 1 2 3. غنديروا 2 اعمده فراغ، 2 سلسلات، 1 2. غنديروا 3 الاعمده في نفس الفراغ، 1 2 3. غنديروا سلسله
غنمشيو للفراغ الاخر، غنديرو نفس الشيء، 3 الأعمدة، جوج، 3، جوج سلسلات، 3 الأعمدة في نفس الفراغ، جوج، 3، غنديرو سلسلة، غنمشيو للفراغ الاخر، غنديرو 3 الأعمدة، جوج، 3، جوج سلسلات، 1، جوج، 3 الأعمدة، سلسلة، نمشيو للفراغ الآخر، الفراغ الرابع، 1، جوج، 3، جوج سلسلات، 3 الأعمدة، جوج، 3، نديرو سلسلة ونصدو بمنزلقة، هذه كنعتبروها القاعدة ديال دوك الأكياس اولا كموسات، هذه هي القاعدة ديالها. بغيتي تزيدو توسعوها، بغيتي ديروها صغيرة، نتوما على حساب. انا غنزيد نوسع عليكم شويه، نتوما كيف ما بغيتو ديروه. غنمشي منزلقه حتى الفراغ، غنطلع 3 سلسلات كنعتبرهم عمود، ونزيد 2 اعمده اخرين، جوج سلسلات، 3 الأعمدة، هذه كنعتبروها التزايد ديال القاعده. ملي كنديرو هكا كنزيدو في القاعده. سلسله، هنايا غنديرو 3 ديال الأعمدة، جوج، 3، سلسله، نمشيو للفراغ ديال هنايا ديال القنت، في القناة فاش كنزيدو حنايا في الوسوعيه في القناة، نديرو 3 ديال الأعمدة، جوج سلسلات، 3 ديال الأعمدة، ها هي 3 الأعمدة، جوج سلسلات، 3 الأعمدة، غنديرو سلسلة، وهنايا غنديرو 3 ديال الأعمدة. نتوما كما كتشوفوا ملي وصلت هنايا مشيت بمنزلقات حتى وصلت لهذا الوسط هذا. دابا غنديرو ارتفاع، ما غاديش نزيدو نوسعو القاعده، غنديرو الارتفاع، 3 سلسلات، جوج اعمده، غنديرو سلسله وحده، غنمشيو للفراغ الاخر، نديرو 3 الاعمده، 1،
جوج، ثلاثة، سلسلة، ثلاثة الأعمدة، جوج، ثلاثة، سلسلة. حنا غاديين سلسلة، ثلاثة الأعمدة، سلسلة، ثلاثة الأعمدة. كتحس بالخدمة كتجمع لك، هاهي كما كتحس بالخدمة كتبقى تجمع ليك. انا وصلت للاخر، درت سلسلة في الاخير، غنمشي ندير منزلقة في الثالث، سلسلة هنا. كتشوف الخدمة غتلقايها هكا كتجمع ليك من هاد الجهة هكا، غادي تقلبيها بهذا الشكل باش تولي هاد الخياطة هادي ديال التحت تولي هي الوسط. وغادي نطلعو لا، غنمشيو منزلقة حتى الفراغ، نمشيو منزلقة حتى الفراغ. غنطلعو بثلاثة السلسلات كنعتبروهم عمود، وغنزيدو جوج أعمدة، سلسلة، ثلاثة الأعمدة، سلسلة، ثلاثة الأعمدة. انت كتبقاي غاده سلسلة ثلاثة الأعمدة، سلسلة ثلاثة الأعمدة حتى تشوفي الارتفاع اللي بغيتي نتيا. انت غاده سلسلة ثلاثة الأعمدة تلقاي الارتفاع اللي بغيتي وحبسي. هانتوما كما كتشوفوا ارتفعت 10 سطورة بهذا الشكل هكا. دابا غنمشيو للزواقه ديال الفوق، غنديروا منزلقه حتى نوصلوا للفراغ. غنرتفعوا بسلسله وحده وغنمشيو نخدموا هنايا ستة ديال الاعمده باش نديروا صدفه. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. غنديرو سلسلة وغنمشيو لهنا نديرو حشو، غرزة حشو، عاودو نديرو سلسلة ونديرو هنايا 6 ديال الأعمدة، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سلسلة، غرزة حشو. غنمشيو هكا حتى الاخر ديال العمل. هانتوما كما كتشوفوا وصلت للاخر، غندير سلسله وغندير هنايا منزلقه، ندير منزلقه بهذا الشكل، وغنعاود سلسله باش نسد الخدمه، نقطع الخيط هيا ونجر. كندفن الخدمه هنايا لداخل باش ما تبانش بهذا الشكل. غنقطع هادشي اللي بقى لي ديال الخيط، غنقطعو. هاهي كتجي بهذا الشكل هكا. من بعد دابا كنشد
الخيط غندير كلها سلسله، غنديرها كاملها سلسله. غنمشيو غير السنسلات، حنا غاديين غير السنسلات باش نديرو الصمطه باش نسدو الكموسه ديالنا. شحال ما بغيتو ديال السنسلات بلا حساب. هانتوما كما كتشوفوا ساليت السلسلات ديالنا. دابا غنجيو باش نلصقوا على الخدمه. غادي نمشيو لهاد السطر هذا، هاد السطر هذا التحتاني، ماشي هذا اللي خدمنا فيه، السطر اللي تحت منه هو فاش غنخدمو. غنمشيو غنديرو ليه بهذا الشكل هكا، ونجرو عندنا السلاسل ولا ندخلوها بيدينا اللي بغيتو من الاحسن بهذا الشكل. حنا غاديين كنهزو زواقه ونحطو زواقه ونهزو زواقه حتى كنكملو الخيط ديالنا. ها هو هذا كيجي عندنا بهذا الشكل ونجمعوها. انت كتجمعيها كتعطيك هنايا بحال شكل ورده على حسب نتي شنو درتي في الزواقه ديالك. ها هي كتجمعيها هنايا كتجي بحال الكميميسه مجموعه. انا غندير فيها التسبيح، نجمع فيه التسابح. ممكن نجمع فيه التسابح ونسد عليهم. نحطيهم بهذا الشكل هكا. ها هي كتجيكم ميميسه بهذا الشكل هكا. خدمه سهله ما صعيباش. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا بالاشتراك في القناه ديالي، واللي عنده شي استفسار او ملاحظه يحطها لي في صندوق التعاليق. دمتم في امان الله، الى فيديو اخر ان شاء الله.